المشاهدين الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشرة الأخبار أقرأها على حضراتكم من الفضائية الإريترية، أستهلها كالمعتاد بأهم وأبرز ما جاء فيها. اتحاد الشباب يقيم أنشطته لعام 2022 ويبحث خطة عمل لعام 2023. ورشة عمل في الغذاء في كرم. تأهيل أسر الشهداء والمحتاجات. في الأنباء العالمية، كوريا الجنوبية تطلق عيارات تحذيرية بعد توقع لطائرات مسيرة كورية شمالية. الرئيس الصربي فوتشيتش يأمر قائد جيشه بالتوجه إلى الحدود مع كوسوفو. والصين تجري تدريبات عسكرية بحرية وجوية ردا على استفزازات. إلى تفاصيل النشرة، أهلا بكم. عقد الاتحاد الوطني لشباب وطلبة إريتريا في 23 و24 من ديسمبر اجتماعا لتقييم أنشطة عام 2022 ووضع خطة عمل لعام 2023 تحت شعار فليوعى ولينظم وليثقف الشباب. شارك فيه مسؤولو فروع الشباب بالأقاليم والمكتب المركزي وممثلو الشباب. وأوضح في الاجتماع أن الدورات التأهيلية والسيمينارات والتوعيات المنفذة لرفع وعي طلاب المرحلة الثانوية والدورات التدريبية الجارية بالتنسيق مع الشركاء لرفع قدرات الشباب المهنية والبرامج المنفذة لتنمية الشباب في المجال التنموي والتوعيات المنظمة لرفع وعي الشباب في التاريخ والقيم المجتمعية وكذلك في مشاركة وفهم الشباب في الوضع الراهن حققت نتائج جيدة. كما بيّنت التقارير المقدمة أن الخطط الموضوعة تتماشى مع الأهداف الموضوعة السابقة، مما ساعد ذلك في دفع وتمتين الخطة بالتعرف على المميزات والقصور. وقال المشاركون: يجب القيام بالعمل المركز لجعل عملية الوعي والتنظيم تنمو نوعيا بالعمل التطبيقي وإعداد منشورات تثقيفية لطلاب الكليات بما يتماشى مع إمكانياتهم وأن يتلمس المرحلة الراهنة، وخلق بيئة صلبة لتعزيز دور الكوادر لتقوية أنشطة الاتحاد وتقوية دور الشباب العامل في المجتمع، وأن تتم الأنشطة الإعلامية والثقافية والتوعوية بشكل مدروس، وتعزيز دور الشباب في التنمية والتصدي والرقي بالإنتاجات الصناعية والاختراعية. وفي الكلمة الختامية لرئيس الاتحاد السيد صالح أحمد دين، قال إن الاتحاد هو مؤسسة أنشئت لتنظيم قوة وطاقة الشباب وتسخيرها في مصلحة الوطن، وتنفذ في العام 2023 في المدارس الثانوية ومدرسة وارساي كالو وسوا والكليات برامج كفؤة ونوعية، لذلك يجب منحها تركيزا أكثر. وقال مسؤول الشؤون التنظيمية بالجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة السيد يوسف صايق إن الاتحاد هو أمانة الشهداء، ويتوقع منه لإنجاز برامج نشطة وكفؤة متزنة بالأوضاع الراهنة. نظم قسم خدمات القانون والرقابة في إقليم عنسبة ورشة عمل من 19 وحتى 21 من ديسمبر في مدينة كرن حول ضمان سلامة الغذاء. وأوضح مسؤول القسم السيد داني المحاري في الورشة أن الغذاء غير الآمن يتسبب في مختلف الأمراض والإعاقة والوفيات، ومن المهم رفع وعي المجتمع في سلامة الغذاء البشري والحيواني وتوخي النظافة. ودعا تقرير الخبراء المزارعين لرفع الوعي في حفظ المنتجات الزراعية واستخدام المبيدات الحشرية، منادين الشعب لعدم شراء المواشي التي يتم تسمينها بالأدوية لسهولة التعرف عليها، وإبلاغ الجهات المعنية في حال حدوث ذلك. وقام المشاركون في الورشة بزيارة متاجر الألبان ومشتقاتها، وقدم لهم شرحا خلال التفقد حول أنشطتها. وأوصت الورشة على تنظيم وزارة الزراعة الدوريات التدريبية حول الجودة والإنتاجية واتخاذ الإجراءات ضد ذبح المواشي في المتاجر دون التحقق من سلامتها الصحية وبيع الأدوية الحيوانية في الشوارع. شارك في ورشة العمل ممثلي الزراعة في المديريات ومنتجي العلف الحيواني ومنتجي الألبان واللحوم ووحدات القانون والنظام والمهنيين الصحيين وأعضاء الجمارك والثروة البحرية.
قام فرع العمل والرعاية الاجتماعية في مديرية حقات ضمن الجهود الجارية لتحسين حياة المحتاجين في 24 من ديسمبر تأهيل 7 من أسر الشهداء والمحتاجات عينيا ما قيمته 200 ألف نقفة. وذكرت مسؤولة الفرع في المديرية السيدة فاطمة حجي أن البرنامج اشتمل على عربات الدفع والضأن والماعز والدكاكين. وأضافت المعلومات بأن الأسر السبعة المؤهلة ترعى 25 طفلا. كما قدم الفرع في المديرية خلال عام 2022 مبلغا ماليا أكثر من 1,000,000 نقفة لأسر الشهداء، فيما وزع أكثر من 110 ألف نقفة ل 32 من أسر الشهداء والأسر المحتاجة قدمت من المواطنين من الخارج والداخل، إضافة إلى توزيع مستلزمات دراسية تكفي لسنة كاملة ل 150 طالب محتاج. تنظم أنشطة نفير لإنجاح الخطة الموضوعة من أجل تأمين مياه شرب صالحة في غونيا. وقال الشاب صالح داود عضو مكتب وزارة الأراضي والمياه والبيئة في المديرية أن السكان كانوا يشربون المياه من وادي عد قشي عبر الصهاريج كحل مؤقت، وأن العمل المنجز يرمي بإصلاح الأنابيب المتلفة لتأمين خدمات مياه نظيفة. واشتمل البرنامج مد أنابيب مياه من وادي عد قشي حتى مدينة غونيا بطول 10 كيلومتر، وبناء خزان مياه بسعة 500 برميل حسب ما أفاد به مراسل وكالة الأنباء الإريترية إيرينا. وأشاد السكان بخطوات الحكومة المتخذة لحل إشكالية المياه، مؤكدين بذل كل ما في وسعهم حتى اختتام المشروع. خرج فرع الجمعية الوطنية للإعاقة الذهنية والجسدية بالإقليم الأوسط في 24 من ديسمبر 21 من عضواته الحاصلات دورة تدريبية عن تصفيف الشعر امتدت ل3 أشهر. وقال رئيس الفرع السيد ياسين أحمد إن الدورة المقدمة في الفترة من 25 من أكتوبر وحتى 14 من ديسمبر اشتملت على تصفيف الشعر والتجميل والملابس، داعيا إياهن لتفعيل المعلومات المكتسبة على أرض الواقع، مشيدا بالمساهمين بفعالية بإنجاز الدورة التدريبية. وأوضحت مسؤولة التنظيم ومتابعة الأقاليم السيدة يرجى ألم يعبيو أن الدعم الأهلي المقدم للمواطنين المعاقين ذهنيا وجسديا يمنحهم القدرة على المنافسة والتقدم، مشيدة بالجهات المقدمة للدعم. كما ذكرت السيدة يورساليم زرآية التي قدمت الدورة مجانا أن الدعم المقدم هو واجب وطني، مؤكدة للاستمرار فيه مستقبلا. سيداتي سادتي، نعود مع الأنباء العالمية بعد فاصل قصير. على الصعيد العالمي، اتهمت كوريا الجنوبية كوريا الشمالية بإرسال عدد من الطائرات المسيرة التي عبرت حدودها، ما دفع سيول إلى نشر طائرات حربية وإطلاق طلقات تحذيرية لصدها. وقالت هيئة الأركان المشتركة في سيول في بيان إن جيشنا رصد أولا آلية جوية كورية شمالية مسيرة حول المجال الجوي لجيمبو، مضيفا أن عددا من الطائرات المسيرة الكورية الشمالية غزت مجالنا الجوي في المناطق الحدودية حول إقليم جيونغجي. وذكرت وكالة الأنباء الكورية الجنوبية اليونهاب أن التوغل أدى إلى إطلاق عيارات تحذيرية ونشرت مطاردات ومروحيات قتالية كورية جنوبية. وذكرت يونهاب أيضا نقلا عن مسؤول في وزارة النقل الكورية الجنوبية أنه تم تعليق الرحلات الجوية مؤقتا في مطاري جيمبو وإنشون الدوليين بالقرب من العاصمة لمدة ساعة تقريبا بطلب من الجيش. هذه هي المرة الأولى منذ 5 سنوات التي تحلق فيها طائرات مسيرة كورية شمالية في المجال الجوي لكوريا الشمالية أو لكوريا الجنوبية. ويأتي هذا التوقل في أجواء من التوتر المتصاعد مع إجراء بيونغ يانغ سلسلة غير مسبوقة من اختبارات الأسلحة في هذا العام.
أمر الرئيس الصربي ألكسندر فوتشيتش قائد جيشه بالتوجه إلى الحدود مع كوسوفو وفق ما أعلن الجنرال ميلان ميلوزوفيتش نفسه مع تفاقم التوتر بين البلدين مؤخرا على خلفية منع العبور عند نقاط حدودية. وأعلنت كوسوفو استقلالها عن صربيا عام 2008، لكن بلغراد ترفض الاعتراف بها، بل وتحض 120 ألف صربي يعيشون في كوسوفو على تحدي سلطات بريتشينا. واشتعل فتيل التوتر بين الطرفين عندما حددت كوسوفو موعدا في 18 من ديسمبر لإجراء انتخابات في بلديات ذات غالبية صربية، لكن الحزب السياسي الصربي الرئيسي أعلن مقاطعته. وفي 10 من ديسمبر الماضي قام المئات من الصرب بإغلاق الطرق في مناطق شمال كوسوفو ذات الغالبية الصربية احتجاجا على اعتقال شرطي سابق، ما تسبب بشل حركة المرور عند معبرين حدوديين. ولفت قائد الجيش إلى أنه في طريقه إلى راسكا، وهي بلدة تبعد نحو 10 كيلومترات عن الحدود مع كوسوفو، في أعقاب اجتماعه مع فوتشيتش في بلغراد. في النبأ الأخير قال الجيش الصيني إنه أجرى تدريبات عسكرية على توجيه ضربات في البحر والمجال الجوي قرب تايوان، ردا على ما وصفه باستفزازات أمريكية وتايوانية لم يحددها. ونفذت الصين مناورات حربية حول تايوان في أغسطس بعد زيارة لتايبيه قامت بها رئيسة مجلس النواب الأمريكي حينها نانسي بيلوسي. كما نددت بكين بالولايات المتحدة بسبب تشريع جديد للدفاع يعزز من المساعدة العسكرية لتايوان. وذكرت قيادة المنطقة الشرقية في الجيش الصيني في بيان مقتضب أنها نفذت دوريات مشتركة للجاهزية على خوض المعارك وتدريبات على ضربة مشتركة حول تايوان، لكن البيان لم يحدد موقعا معينا لها. ولم تستبعد الصين أبدا استخدام القوة لإخضاع تايوان لسيطرتها. وتعارض تايبيه بقوة مطالبات الصين بالسيادة عليها، وتقول إن حق تقرير المصير يعود فقط لشعب الجزيرة البالغ عدد سكانها 23 مليون نسمة تقريبا. سيداتي سادتي، إليكم تذكير بالعناوين ختاما للنشرة. اتحاد الشباب يقيم أنشطته لعام 2022 ويبحث خطة عمل جديدة للعام المقبل. ورشة عمل في الغذاء في كرن. تأهيل أسر الشهداء والمحتاجات. في الأنباء العالمية، كوريا الجنوبية تطلق عيارة تحذيرية بعد توغل طائرات مسيرة كورية شمالية. الرئيس الصربي فوتشيتش يأمر قائد جيشه بالتوجه إلى الحدود مع كوسوفو. والصين تجري تدريبات عسكرية بحرية وجوية ردا على استفزازات. سيداتي سادتي، هكذا نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية النشرة. قدمنا لكم